واجبر خواطر من أتوك وقد شكوا، فالهم يزري بالحليم ويلجم. والناس إن خالطتهم عجبا ترى، مثل الطيور على الفرائس حوم. والمرء لو أمسى وأصبح نائيا، سيناله طيش الكلام ويألم. والناس لن ترضى بسعيك فاحتكم، أين الذي رضي الخلائق عنهم؟ فارفق بنفسك لا يزيد عناؤها، فتمل من طول الطريق وتسأم. وسلامة الصدر السليم غنيمة، من حازها يسقى النعيم ويطعم.